في ديك اللحظة بدات الدار كلها كتزعزع بحال شي زلزال. داك السيد تيغوت و تيقول ناري اليوم غنموتو، سير هرب سمير سير. وبدينا كنسمعو الغوات وانا نقول ليه انا ما غنمشيش ونخليك بوحدك. شويه بدينا تنشوفو الدم في الحيط والكلاب تينبحو. انا صافي في ديك اللحظه قررت نهرب. خرجت من الدار وبديت نسمعو تيغوت وكيطلب من الناس السماحه وكيزاوق فيها باش ما تقتلوش. انا في ديك اللحظه تشجعت ودخلت باش نعاونو. دخلت للدار وبقيت جارو من يديه، غير فتنا العتبه ديال الباب والسيد بدا كيغوت ويديه كتحرق. انا عاد فهمت السيد ملي قال لي انه ما يمكنش يخرج من الدار. شويه بانت لي ديك المراه الملعونه ابشع وجه شفتو في حياتي، وعينيها احمرين بحال شعله فيهم العافيه وكتضحك بحال ربحات شي حاجه، وجالسه كدور في الدار والعافيه شاعله في الدار. مشيت هربان وكنجري وكنت باغي نلقى النهايه ديال هاد العجب. مشيت للدار وانا كلي كنترعد وما عرفتش اش ندير، ولكن فكرت وقلت بلي ضروري خاصني نمشي للقريه فاش كبرات ونسول عليها. بغيت ليه مشيت للقريه اللي قال لي عليها داك السيد قبل ما يموت، وانا ما غنقول لكمش سميت هاد القريه باش حتى نتوما ما يقتلكمش الفضول وتمشيو تقلبوا عليها. اول ما وصلت لديك القبيله كان كلشي فيها كحل واللون ديال التراب بحال الرماد والجوع كحلين بحال كانت شاعله العافيه في هاد القريه. المهم الناس اللي كاينين في هاد القريه باين على وجوههم البؤس والالم، كان الحزن على كل واحد فيهم. غير شافوني كل واحد فيهم لاح داكشي اللي في يديه وبقاو كيشوفوا فيا، عارفين انني غريب على هاد القريه ديالهم. انا كنت خايف لا نسول شي واحد فيهم حيت باينه فيهم الحزن اللي فيهم يكفيهم، ويقدر الا عرفوا علاش جيت يقدروا يقتلوني. ولكن انا محتاج نسول ونعرف شكون هي ديك المراه. قلت من الاحسن نسول شي امام ديال شي جامع. بقيت غادي شويه حتى لقيت واحد الجامع صغير، دخلت ليه وانا نلقى واحد السيد باينه فيه هو اللي غادي يكون الامام. قربت ليه قلت ليه السلام عليكم. جاوبني وعلامة الاستغراب على وجهه، وعليكم السلام. قلت ليه انا فلان جيت من المدينه الفلانيه وجيت باغي نسول على شي حاجه. انا كنقلب على عائله ديال واحد المراه كانت ساكنه هنايا من زمان ومن بعد رحلات للمدينه. قبل ما نكمل السيد دخل وجهه صفار. اللي عرفتو انا ديك الساعه ان هاد السيد عرفني على من كندوي وبدا تيشوف على اليمين واليسار. الناس اللي كانوا في الجامع كانوا كيشوفوا فيا وهما يخرجوا. قال لي اسكت ما تهضرش بالمره. قال لي اجي ورايا سربي. قلت ليه فين وعلاش وفين غاديين؟ قال لي دوك الناس اللي كانوا هنايا في الجامع مشاو باش يقولوا على الناس ديال القريه باش يقتلوك. انا هضرت وخلعتني وانا نوض من بلاصتي بالزربه وتابعو. هو غادي وانا وراه. خرجنا من الباب الصغير ديال الجامع وداني لواحد الدار صغيره وكلها كحله باينه غتكون دارو. مشى وسد الباب بالسارد وسد حتى واحد الشرجم حتى هو. وانا نقول ليه علاش هاد الناس باغيين يقتلوني؟ انا ما درت ليهم والو. قال لي ياك انت جيتي بسبب ديك المراه الملعونه، ياك بسبب ديك الكحله هما كيقولوا عليها في القريه الكحله. وانا نقول ليه بسببها قتلات الوالد واختي حتى واحد السيد تنعرفو. هادي راها شيطانه وجيت باش نعرف كل شيء. جاوبني بواحد الجواب اللي ما كنتش كنتوقعو نهائيا. قال لي واش يصحاب ليك ولدي الا جيتي لهاد القريه غتهنا منها؟ بغيت ننطق لقيت لساني فشل عليا وما قدرتش ندوي. كيفاش الحاجه انا ما فهمتش. سكت وشاف فيا هو يقول لي ما غاديش تخليك ولدي، انت ما عارفهاش شنو تقدر دير. انت شفتي الويل منا ولكن راك مازال ما شفتي والو. واش يصحاب ليك ملي قتلات باك واختك هادي هي النهايه؟ حنا وليدي 10 سنين وحنا عايشين تحت اللعنه ديالها، وكل واحد في هاد القريه يا فقد حياته يا اما ولادو. وهذا المنظر اللي شفتي في هاد القريه هي السبب فيه، وعندها يد في كل مصيبه غتشوفها في هاد القريه. ولا جبتي سميتها قدام الناس اللي في هنايا في هاد القريه غادي يقطعوا ليك راسك وغيلوحوا الجثه ديالك للكلاب. انت ولدي غادي في واحد الطريق ماشي قدك، خلي عليك هاد البلاد ونسى الموضوع ورجع لمدينتك حيتاش انت ماشي قد هادشي. نصيحه مني ليك ولدي، رجع لداركم.
جاوبتو بلي انا ما غاديش ننسى الموضوع، وقلت ليه هذيك الشيطانه كانت في المشرحه فاش كنت خدام، وكانت حداها اختي بحال عزيز عليها يكون حداها الجثث ديال الناس. قال لي عزاز عليها الجثث، انا ولدي دابا كنحضرك. قطعتو، حضروني الناس قبل منك الشريف، ولكن انا عاود ليا عليها، غير عاود ليا وتهنا. صافي جلس وبدا تيعاود ليا. اولدي قبل 10 سنين هادي كنا عايشين عادي، وكانت الحياة في هاد القرية بسيطة. المهم عايشين وما كنتشكاوش، زعما ما كنتشكاو من والو الحمد لله. حتى لواحد النهار كنا جالسين وشعلات العافية بوحدها وتحرقوا البيوت. ملي كنحاولوا نطفيوها والو ما كناش عارفين شنو هادشي، العافية ما تطفاش. في داك النهار تزادت الكحلة، وباها اللي كان كيقول عليها الكحلة، حيتاش نهار تزادت مات تمها، والناس اللي شافوها كيقولوا بلي كانت جثة تما كلها زرقاء ونازل من لبنيها وفمها الدم كحل وعينيها محلولين بواحد الشكل غريب، بحال قبل ما تموت شافت شي حاجة تتخلع. وباها ما كانش باغاها عنده، وكيغوت وكيقول لها راه الهنا جات لهاد القرية عباد الله، راه الهنا. والناس حتى واحد ما انتهى في هضرتو. دفنوا الام ومشى الاب والبنت لواحد الدار بعيدة شوية عليهم، ما كيهضروا مع حد. وخوها هرب من القرية، من تماك القرية تبدلات. كنا ولدي كنحلو الروبينيات في الدار وكنلقاو الدم في بلاصة الماء، والعافية كتشعل هاد الشي تقريبا يوميا كيوقع. ولكن كل مرة كان كيوقع فيها هادشي كنسمعو في الدار اللي فيها الكحلة وباها شي أصوات غريبة بحال فيها شي ناس كيتعذبوا وصوت الكلاب كينبحو. في الأول كنا تنقولو أن هادشي متعلق بالجن والعفاريت، المنظر ديال العافية براسها ما كانش طبيعي. وكل مرة كيوقع بحال هكا الناس كيموتوا بسبب هاد الحريق. طبعا دازت مدة وما تبات الكحلة، مشاو الناس ديال القرية باش يغسلوه. البنت مشات دخلات لواحد البيت وكتغوت وكيخرج صوت غريب. دوك الناس اللي كانوا تماك ما بقاوش كيسمعوا والو، بحال سماكو. هزو الجثة بالزربة وخرجوا كيجريو وخلاوها عايشة تماك بوحدها. حتى لواحد النهار كنا جالسين وكنسمعوا الغوات، مشاو الناس يشوفوا اش واقع، لقاو العافية شاعلة في الدار نتاع الكحلة وكانت في الداخل وكانت تحرق. الناس تجمعوا في ديك الدار والكحلة كانت كتحاول تخرج، ما كانش حتى واحد عنده الشجاعة باش يعاونها. وباش نكون صريح معاك ولدي، شحال من واحد كان باغيها تموت، بغيت ندخل نعتقها ولكن شدوني ناس القبيله وضربوني وقالوا لي خلينا نتهناو منها، وخلاوها تتحرق وكتغوت وكتطلب من الناس يعتقوها. وكانوا شي اصوات ديال الغوات ما عرفناش المصدر ديالهم. شويه طلات علينا من الشرجم ووجهها كله محروق، وكانت كتشوف فينا شي شوفات عمرني ننساهم ولدي. ما كانوش نظارات ديال الخوف، لا بالعكس كانوا نظارات ديال الغضب والتهديد. شويه غبرات وهي تطفى العافيه بوحدها. مشاو دخلوا للدار ولكن ما لقاوهاش، بداو كيقلبوا على الجثه ولكن غبرات ما لقاو والو، من غير يديها اللي لقاو في الحديد ديال الشرجم فاش كانت تطلع علينا. وقالوا انهم خاصهم يدفنوا يديها ويتهناو منها بمره. داكشي اللي وقع، دفنوا اليدين، دازت مده على الموضوع يتنسى. ولكن هاد الحال ما بقاش دايم. واحد النهار في الصباح الناس شافوا الكحله خارجه من دارها عادي وغادي تقدا شي حاجه من السوق، والناس اللي شافوها ماتوا بالخلع. كاين اللي سخاف، كاين اللي هرب، كاين اللي بقى مصدوم في بلاصتو. واللي كانت كتبغي تشري من عنده شي حاجه كان كيعطي لها السلعه فابور وكيطلب من الله ينجيه. وكانت ما كتهضرش ويديها عندها بحال ما وقع ليهم والو، ولكن كانوا كحلين ومحروقين. وملي كيوصل الليل ما كتبانش لينا مازال، وحتى الدار بحال ما ساكن فيها حد. الغد ليه وقع نفس السيناريو ديال البارح، والنهار الثالث والرابع والخامس نفس الشيء. والناس ما عارفينش شنو غادي يديروا، كلشي خايف منا، كاع الناس تصدموا وحتى واحد ما قدر يقرب منا. بقى دايرين لنا الرعب في قبيله مده كبيره. ولكن الموضوع تطور والعافيه ولات كتشعل في الجوع، واي دار كتحرق كانت الكحله كتجي وكتشوف في داك المنظر وهي فرحانه. بعض المرات كنا كنعتقوا الناس، وبعض المرات كيموتوا، وبعض المرات ما كنلقاوش الجثث ديالهم. والحاجه اللي كانت كتجيب الرعب هو انه الناس اللي ما كنقدروش نعتقوهم هي اللي كانت كتدخل وقبل ما تخرجهم كتقطع عليهم يديهم.
بجوج وكتديهم معاها، وحتى واحد ما كيقدر يقرب منها. تما فهمنا انه هي جات تنتقم. الناس اللي في القريه قرروا باش يحرقوا دارها للمره الثانيه، واتفقوا ملي تخرج كيف العاده وترجع لدارها نحرقوها هي ودارها. وداكشي اللي وقع، شعلوا العافيه لتاني مره، وبدينا تنسمعوا غوات ديال الناس اخرين في ديك الدار. شويه طفات العافيه، كان اللي خاف ورجع اللور، وكاين اللي دخل يشوف. وانا منهم لقيتها جالسه وداير بها دم كحل، ونص ديال الجسم ديالها ما كاينش، ومشاش كحلين دايرين بها وميتين. انا خرجت وهربت من هذاك المنظر، وبديت تنقرا في القران، وبديت تنقول انه هادشي اللي داروا هاد الناس ماشي معقول، وان الايام اللي جايه غتكون كحله عليا وعليهم. مشيت لبيت النعاس وانا نلقى كلب تحت الناموسيه، بديت تنقرا في القران وتنتسنى يهجم عليا، وفعلا هجم عليا. انا في ديك اللحظه فقدت الوعي ديالي. ملي فقت ما لقيت والو. داز يومين على هاد الواقعه وحتى حاجه ما وقعت مازال، هي بانت ولا العافيه شعلات. من بعدها الناس رجعوا لطبيعتهم وحياتهم العاديه. النهار الثالث في الليل ملي نعست سمعت شي واحد تيقول لي في ودنيا بعد منهم راهم غيموتوا. نضت مخلوع وحسيت بالرعب، حسيت بشي نفس حدايا، وانا نخرج من الدار هربان وانا تنجري ما حقلش على راسي. وانا نلقى الناس حتى هما خارجين من ديورهم وكل واحد فين هربان، والناس سخفانين. وشفت داكشي اللي ما عمرني شفتو في حياتي. لقيت في كل دار من الاهل القبيله فيها شي واحد معلق من رجليه ومدبوح من عنقو مسلوخ. بقيت واقف ومصدوم. شويه دوك الجثث كيطيحوا في الارض، وكل دار كيخرجوا منها بزاف نتاع الفيران. انا ما عرفتش منين جاو، وتجمعوا على الجثث. تخلعت وما عرفتش شنو غندير. ودوك الفيران ما كانوش عاديين، وحتى العدد ديالهم ما كانش عادي. ولينا في حاله رعب ما غاديش تخيلها، والعافيه كتشعل وكتطفى. شويه بانت ليا الكحله، وجهها كيخلع وكتشوف من بعيد. شويه واحد الولد من القبيله سميتو امين كيجري لجهتها وهز الجنويه، كان يسحب ليه انه غيدير داكشي اللي ما داروش اهل القبيله. قبل ما يوصل لعندها طار ليه راسو. شويه بدات كتجري على يديها ورجليها بحال شي حيوان، بحال الكلاب، ولا تجري بواحد الطريقه خطيره تتخلع وتهجم على الناس اللي مخلوعين وهربانين. وما خلات حتى واحد. فين ما توصل لشي واحد تتنقز عليه وتعضو من عنقو، كتعضو بحال شي كلب مسعور. ولكن انا ما قرباتش ليا، غير كتشوف فيا وتمشي تهجم على شي واحد اخر. ما عرفتش واش عرفتني انني كنت باغي نعتقها من العافيه، داكشي علاش ما بغاش تقتلني، ولا ما عرفتش. على العموم ما عرفتش، ولكن واخا هكاك راه جيراني وحبابي كنشوفهم كيموتوا قدام عينيا. مشيت هزيت واحد العصا فيها العافيه، ومن غير وعي لحتو عليها. ما عرفتش كيفاش تشجعت ودرت هكاك. يمكن بقوا فيا الناس، شدات فيها العافيه وبدات كتغوت، وما عرفتش واش هادي زعما هي نهايتها ولا اش، ولا هي البدايه ديال شي مصيبه اخرى. بقات كتغوت وكتجري والعافيه شاعله فيها. شويه بديت تنقول للناس يرموا عليها عصا فيها العافيه، وداكشي اللي داروا. واحد المنظر ولات فيه كتخلع، بدات تتغوت وتتلوى في بلاصتها حتى سكتات بمره، حتى حسينا بها بلي انها ماتت. هزينا الجثث اللي ماتوا بعدناهم عليها، لانني استنتجت انها ملي كتكون قريبه كتقوى، والدم نتاع الجثث هو اللي كيعتقها. ما غتصدقنيش الا قلت لك 3 ايام وحنا شاعلين العافيه فيها وخايفين لا نطفيوها. المهم قلنا بلي واخيرا تهنينا منها، ولكن لا، كل نهار كيوقعوا لينا احداث في شي شكل. ملي كنبقاو نصلحو شي دار باش نرجعو لحياتنا الطبيعيه كتشعل العافيه، بحال ممنوع لينا نبنيو ولا نصلحو الديور، ولينا عايشين في الديور كيف ما كتشوف دابا. الديور كلهم كحلين. دابا انت جيتي من بعد هاد الاعوام كامله وكتسولني عليها وباغي الناس دوز ليك هادشي. جاوبت وانا مصدوم من هضرتو لهادشي اللي وقع ليهم. شوف عمي الحاج، راه ديك المرا ما ماتش، ولا ماتت وحيات انا ما عرفتش. قال لي شوف اوليدي، انا عاودت لك كل شيء، انا غادي نهربك من القريه، ومن بعد دير اللي يعجبك وما ترجعش تاني.
وبعد على طريق ديك المرأة، وننصحك اولدي بعد على الجثث اللي دايرين بها، حيت كتغطى على الدم الميتين. خرجت من الباب اللوراني كيف ما قال ليا قبل ما يجيوش الناس القبيله، وفعلا غير خرجت من الباب اللوراني سمعت الدقان عندهم من الباب، باينه والله اعلم انهم جاو باش يقتلوني. انا هربت وفي بالي انني خاصني نلقى ديك الجثه ونحرقها ونبعدها على الجثث اللي كيكونوا دايرين بها. ضروري خاصني نمشي للمشرحه اللي قالوا صلحوها من بعد ما وقع فيها هذاك الحريق، ولكن الغريب في الامر ان الجثث ما تحرقوش. اذا غنديها نحرقها في شي فران اللي كيكون في جنب المشرحه، واللي معروف كيكون كل المستشفى فيها فران كيحرقوا فيه الازبال ديال المستشفى. وصلت بالليل لمدينتي ومشيت ديريكت للمشرحه، سديت الباب من ورايا وانا خايف وكنقرا القران في نفسي. كان خاصني نتشجع باش نتهنى منها واللعنه ديالها ما تبقاش تابعاني. مشيت للثلاجه اللي فيها الجثه ديال الكحله، حليت الثلاجه وجريت البلاستيكه اللي فيها وهزيتها وانا كنترعد، ما عرفتش شنو غيطرى ليا. واش هادشي اللي غيسالي كيف ما بغيت ولا غتوقع ليا شي مصيبه؟ تميت غادي بالجثه وانا نسمع صوت ديال الباب تردخ. درت بالزربه، الصوت كان جاي من الثلاجه اللي فيها اختي. سمعت الغوات وشي حد كيدق من داخل الثلاجه بحال باغاني نحل عليها. وكنت عارف بلي هاد الليله ما غاديش تجوز على خير. حسيت بالدنيا كدور بيا. مشيت جريت قصد باب الطوارئ. هاد الباب فيه ممر طويل كيوصل من المشرحه للمستشفى. شويه بديت تنسمع الغوات تاني والدقان، ولكن ما وقفتش، بقيت غادي. دخلت للمستشفى وكان الوقت متاخر بالليل، واي بيت ديال المرضى كندوز عليه كنشوف شي حوايج كيخلعوا اللي كيخليوني نفكر فين نلوح ديك الجثه ونخليها ونهرب. بحال كنشوف بيت عامر بالدم، ولا الكحله واقفه وكتشوف فيا، ولا شي حد ميت ومقطوع عليه راسو. انا بقيت حاضر عيني حيتاش ما قادش على هادشي وخاصني نكمل في هادشي اللي بديت. وانا عارف بلي الكحله كتحاول تمنعني باش ما نحرقهاش، باش ما نحرقش الجثه ديالها ونبعدها على الجثث. وصلت للبيت اللي فيه الفران. في هاد الوقت الجثه تقلت بزاف. حطيتها في الارض وبدات تتحرك. بدات تتحرك. رجعت للور شويه وهي توقف قدامي، وقفات بحال شي بنادم عايش. كان وجهها مشوه كتر ما شفتو اخر مره. ما نقدرش نوصف لكم داك المنظر. شويه بدات تنزف على يديها ورجليها وانا واقف مخلوع. شويه وهي تقوس ظهرها بحال كتوجد باش تهجم عليا. انا ما حسيت براسي حتى بديت تنجري لجهه الفران وهزيت واحد العصا وخشيتها في العافيه ولحتها عليها. بدات تغوت وشدات فيها العافيه مزيان، ولكن بانت ليا بحال كتنقز عليا. سديت عينيا وبديت تنجهد. حليتهم لقيت راسي فوق السرير والاطباء دايرين بيا وانا ما فاهم والو. بديت تنسول فيهم، قالوا لي هادي 5 ايام لقيناك حدا الفران ديال السبيطار ويديك محروقين. وانا نسولهم واش ما لقيتو والو من غيري انا؟ قالوا لي شنو غادي يلقاو؟ ما كاين والو حداك. شويه حيدوا لي الفصمه اللي في يديا، شفتهم وانا نتخلع. كانوا محروقين بزاف بحال يدين ديك المرا الكحله. هادي 3 شهور دازت دابا فاش خرجت من السبيطار، وفين ما كنشوف يديا كنتفكر كاع داكشي اللي وقع ليا. وليت نتبع عند طبيب نفساني حيتاش نفسيتي تدمرات بزاف. ولكن واحد الراس كيقول لي نمشي للمشرحه نطلع على ديك الثلاجه اللي كانت فيها الكحله، وواحد الراس كيقول لي بعد منها. المهم انني ما بقيتش كنشوفها، وواحد الراس كيقول لي مازال غترجع عندي شي نهار وتنتقم مني على داكشي اللي درت لها. على العموم نسال الله السلامه، والسلام عليكم ورحمه الله.